حيوانات تلتقي بأصحابها بعد فراق دام لسنوات. لحظات مؤثرة تفوق فيها وفاء الحيوان عن وفاء البشر. كانت هذه السيدة تعتني بهذه الأسود وترعاها منذ نعومة أظافرها، ولظروف قاهرة اضطرت للابتعاد عنهم مدة طويلة تجاوزت السنة. شاهدوا كيف هرع الأسود لعناق السيدة بحماس كبير في لقطات مؤثرة. تعرض هذا الرجل لمرض خطير أفقده الكثير من وزنه واضطره إلى مفارقة كلبه الوفي. بعد خروجه من المستشفى أنكره الكلب في البداية، ولكن بمجرد اقترابه منه وشم رائحته ارتمى في حضنه وجعله يعبر عن فرحته بأصوات وحركات مميزة. في منظر مؤثر يظهر مجموعة من الفيلة التقت صاحبها بعد فراق دام 14 شهراً. تقترب الفيلة منه وتعبر عن فرحتها الكبيرة بهذا اللقاء. يبدو أن الحيوانات أيضاً تحزن لفراق أصحابها تماماً مثل البشر، وأكثر من البشر في أحيان كثيرة. لقاء لا يختلف عن سابقيه، لكن هذه المرة بين جمع من الذئاب وهذه السيدة بعد فراق دام شهرين كاملين. منظر مؤثر فعلا لهذه الحيوانات وهي تعانق صاحبتها وتقبلها بحرارة. وجدت هذه السيدة الأسد في مكان معزول في حالة يرثى لها. أخذته وقامت على رعايته إلى أن تم شفاؤه. فرقت الظروف بين الأسد والسيدة مدة طويلة. التأم الشمل من جديد. شاهدوا كيف عبر الأسد عن مشاعره التي اختلطت بين الفرح والاعتراف بالجميل. مشاعر متبادلة لخصها هذا المشهد المؤثر. انظروا كيف هرعت هذه القردة للقاء سيدتها التي لم تلتقي بها منذ فترة طويلة. لحظة مؤثرة مليئة بالحماس. أبدت هذه الحيوانات اهتماماً خاصاً بسيدتها وكأنها تمتلك مشاعر وأحاسيس لا تختلف عن البشر. فقد هذا الكنغرو المسكين أمه بعد الولادة مباشرة، ما جعل هذه المرأة تعتني به وترعاه لفترة طويلة. ها هو الكنغرو يحتضن السيدة من جديد بعد فراق طويل دام عدة شهور. بعد فراق دام مدة سنة يلتقي هذا الكلب بصاحبته، وها هو يعوي بلا توقف. يحتضن السيدة تارة ويقبلها مرة أخرى وكأنه لم يصدق ما يراه. من المعروف أن الجمل لا ينسى من أذاه وأساء إليه طوال حياته، لكنه يتصرف بنفس الطريقة مع من اعتنى به وأحسن معاملته. لم يتوقف هذا الغوريلا عن إصدار أصوات غريبة ليعبر عن فرحته الكبيرة بلقاء صاحبته من جديد. ها هو يأخذها في أحضانه في لحظات مليئة بالأحاسيس والمشاعر الإنسانية. لا أحد منا لم يذق طعم الخذلان، البشر ونكران الجميل، ولكن هذا لا يحدث أبداً إذا تعلق الأمر بالحيوانات. مثل ما نرى في هذا المقطع، أنقذ هذا الرجل حياة الناس قبل 3 سنوات. شاهدوا كيف يقوم الآن بعناقه وشكره بطريقته الخاصة.